السلام عليكم. كيف ما كتواجدوا اليوم في تيفيتار الدورة 20 في اطار مدينة اكادير، موجده واحد التظاهرة اللي هي كاس افريقيا ما بين المدن اللي غادي تنظم الميتشان. نشوفوا الناس اش كيقولوا في هذه الاراء ديالهم على تيفيتار وعلى الكان اللي غيتنظم هنايا في اكادير، وتابعوني. غتشوفوا واحد المصور اليوم مكلف لينا بالكاميرا اللي كطير، الناس اللي كيشوفوا الكاميرا اللي اش دايرة الخدمة هنايا على الكانو. يا سلام، داكشي هو هذاك. تبارك الله عليك رشيد. علاش ما شادش الكاميرا في يديك؟ ها؟ علاش ما شادش الكاميرا في يديك؟ عطا راسها. Le président des étudiants ivoiriens ici à Gadi. Tu veux toi aussi, hein, Coupe d'Afrique. Oui, Coupe d'Afrique, c'est nous, on a remporté la victoire. En 2025, la Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire, vive le Maroc. Oui, non. Ah. Bon, ok, vive le Nous Maroc. sommes Maroc, il a gagné la Coupe d'Afrique après. Non, c'est nous Non, les Ivoiriens, non. Grâce au Maroc, la Côte d'Ivoire a remporté la Coupe d'Afrique. Ah, comment tu vois Timitar ce soir? Très bien, ça se passe très bien et j'adore. Tu veux voir comment s'appelle l'artiste qui la va bien? Alpha Blondy, Alpha Alpha Blondy, Blondy. oui, Alpha Blondy, Alpha Blondy et Chanel. Qui son nom? CV à la S, CV à la S, C, C, C. CV à la S, CV à la S, C. Oh, au Maroc, tu l'as bien, le Maroc. Oui, bien sûr, c'est le Maroc. مغربية، أنا مغربية. انت مغربية؟ لا لا استاذه، اسمحي لنا. مرحبا بك في المغرب. شكرا بزاف. اشنا هي الحاجة اللي كتعجبك في المغرب؟ أوه، ما عرفت. ما عرفت. اشنا هي الحاجة اللي كتعجبك، الماكلة اللي كتعجبك في المغرب؟ تشلاوي؟ اه. ما فهمتنيش. كيفاش كتاكلي في المغرب؟ اش كيعجبك تاكلي؟ شوية شوية. اشنو؟ اشكون؟ عزيز عليك سايكو؟ سايكو؟ ما فهمتيش. كتعرف شنو هو سايكو؟ ما فهمتنيش. Ça, j'ai pas compris. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من بلادي 24.